المزمور 28. عليك أربي كنعيط، الصخرة ديالي ما تسدش ودنيك. إلا بقيتي ساكت من جهتي راه غنكون بحال هادوك اللي نزلوا للهاوية. سمع لصوت الدعوات ديالي ملي كنطلبك وأنا هاز يديا لجهة الموضع ديالك المقدس بزاف. ما تجمعنيش مع المشرارين واللي كيذنبوا، اللي كيتكلموا مع أصحابهم كلام مزيان ولكن قلبهم فيه الشر. جازيهم على حساب الأعمال ديالهم وعلى حساب الشر اللي داروه. جازيهم على كاع فعايلهم وخلصهم بداك الشي اللي كيستاهلوا. وحيت ما كيردوش البال أعمال الرب ولا أشنو دار بيديه، راه غادي يهدمهم وما غيبنيهمش. يتبارك الرب حيت كيسمع صوت الدعوات ديالي. الرب هو قوتي والدراجة ديالي، عليه كيتوكل قلبي وهو كيعاونني. كيفرح قلبي وبالترنيمة ديالي كنحمدو. الرب هو القوة الشعب ديالو، وهو اللي كيحمي وكينجي هذاك اللي تدهن ليه. نجي الشعب ديالك وبارك الورث ديالك، هديهم وتهلا فيهم على الدوام.